انت خلي ايدك. هسه تحسين بالجداحة؟ حط ايدك. حياكم الله. مهمة إنسانية مؤلمة ونادرة، أول مرة أشوف هيك حالة حقيقة. اللي جاي يشوفوهم من أطفال وبنات، سبحان الله، يعني يفتقدون لنعمة الإحساس. يعني هسه أحرق إيده رجله ما يحس، يوقع من السطح للقاع ما يحس. سبحان الله، هو نايم يقعد الصبح يلقى روحه لو ايده مكسورة لو رجله مكسورة، ومن يتعرض لألم ما يحس بالألم. يعني هسه اذا انكسرت رجله عادي يظل يمشي على الكسر طبيعي، ما يحس بأي ألم، لدرجة انه صارت عندهم مضاعفات، لان هذا مكسور وما يدري بروحه ويمشي على الكسر، يمشي الى ان صار عندهم تهشم بالعظام. خلينا نسولف وياهم، خلينا نشوف. سبحان الله. جعفر شلونك حبيبي؟ زين الحمد لله. جعفر ابدا ما تشعر بألم بإحساس ابد؟ ابد ما اشعر. زين شلون؟ اذا تنكسر، اذا تنشوي؟ ما اشعر بيه، ما اشعر اي كسر، ما اشعر بيه. ولا ألم ولا تتألم ابد؟ ولا ألم ولا اتألم. ولا تصيح اخ؟ ابد. يعني هسه اذا جداحه احطها على ايدك عادي؟ عادي. جداحه اجرب؟ تقرب لي، انت خلي ايدك. صبعك. يا شنو؟ ابد ابد ما تشعر بألم؟ ابد. شنو تريد؟ ها؟ والله اريد اصون رجلي. رجليك؟ صار. شوفوا رجليك خطير. هاي من قد ما يتعرض لكسور ويتعرض ل يعني كسور وحوادث وما يدري بيها، صارت هيك رجله خطير. ظل يتألم، وعلى هذا وضعه خطير. سهلة سهلة، ما راح يقصرون وياك والله. أيضا شلونك عمو؟ زين. أنت هم نفس الشيء؟ إيه. هم ما تشعر بألم أبد؟ أبد. هاك والله، يلا جرب. حط ايدك، دنيها بعد ايدك، دنيها ايدك، دنيها بعد. اعطيني شو ايدك، خلينا نقرصها. تعال تعال. ماشي ابد؟ لا ابد. سبحان الله. شلونك عمو زينب؟ اهلا بالمبتسمه. شنو تردي؟ ناشد. شو تناشدين؟ هذا يكون نقل ابوي. لا لا، قضية نقل ابوك اعتبريها منتهية، اعتبريه منقول. يمكم ابوكم راح يجي رئيس اركان الجيش، انا اوقع لك مكانه موافق ويجي يمكم، ما عنده اي مشكلة. غيره علاج. استاذ انا رجلي. هم رجليك انت عمو؟ نفس الشيء. شنو تنكسر وما تدرين بيهم؟ مو؟ هسه تحسين بالجداحة؟ حط ايدك. الصغير نفس الشيء، واختك ايضا هنا. شلونك عمو؟ انت هم نفس الشيء. شو تعال طين ايدك. قوم قوم اقف عمو، اقف اقف اقف. يعني مثل ما جاي تشوفون سبحان الله مرضهم نادر. بما يخص قضية نقلة، انقلت، اعتبر نفسك انقلت، موضوعك انتهى. بما يخص علاجهم يقينا أنا متأكد أنه العتبة الحسينية والعتبة العباسية والمرجعية ما راح تقصر أبدا. فجعفر حبيبي موضوعك علاجكم يعني أنا متأكد أنه راح ينتهي إن شاء الله. يصير يصير. أوكي. ما تقصرون، بدءا من رئيس اركان والعتبات والمرجعيه، ذولا اولادكم وبناتكم والنعم منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.